فمن خلال رؤى البرنامج على هذه القناة المشهورة، وهذا الرجل اللي الجميع يكن له كل الاحترام، لأننا جميعا نؤجر على ما نقول، لأن الجميع يكمن في نفسه أن يقول الحق ويتبع ما سبقه بالإيمان بهذا الحق اللي يتبع ويراه حق من وجهة نظره مقياس. فوجب أن من لا يعلم وتكون له المقاييس. خير ملك عظيم لأنه تاريخ تحمله أمنا الدنيا، وهذا التاريخ ما نفعله أي ما نعمله، هذا هو العلم اللي سينتفع به الناس. فهذه القناة قناة لها ثقلها وعصرها الفن الجميل، وهذا العالم لكن له جميعا كل الاحترام، ولكن نرى مقياس مع معادلة ليس إلا. فقيل من خلال هذا البرنامج أن أوشكت أن تقف الكرة الأرضية وتقام الساعة وتأتي الشمس من مغربها. ما هو السائل من هذه الزمرة، من هذه الزمرة، وسأل دون أن يكون مهذب، وبناء عليه ويعي ما أقول ووعى وقبل لأننا مسامحين من قبل ومن بعد، وهو من طلب أن نسجل هذه الحلقة دون ذكر اسمه بعدما سمعه مما قيل عليكم أيها الأخوة أبنائي ونفسي وأهلي وأبائي وأجدادي وأمهاتي في الله ومن الله وإلى الله، لأننا الكلمة بقانون فرض كفاية وشقت منه نفسه أي الزوجة الأم الأولى إلى أن فتقوى الله في أنفسنا. فهو من طلب، ولكني عندما أتذكر ما رأيته قبل أن يخلق من نواة العشار وبعد ما أن عرج وخلق ورأى، هنا في الأفق المبين ورأى، في رأى ورأى، فكانت له مقياس وبياخد مكتب وبياخد إدارة وبيعي ما يفعل، وبقى مدير في مسائل فيه وتصحح به وصار لنفسه نواة ويؤدي إلى عناصر سينجبها تتشعب وأجر، وهذا المقياس بياخد عليه توكيل. افصح لساني بالمثلث ولك مثلث 11 يتبقى لي 90 من 101. نقول له تفضل، أنت أهل لها وهي أهل لك، لأنك ابنها كما أنا ابنها، كما كل أبناؤها، كما كل أخوة. ونعلم أننا هناك كلنا أخوة، ووجد لنا الأخوة هنا مقياس إلى أننا هناك أخوة، ولكن نرتقي بعضنا بالعمل أخوة من خلال السن 40، لأن من هو أكثر من ذلك يصل ويلبس هناك في جنته في 40، يا إما تحت برضه في 40، كلاهما مقياس واحد، ولذلك أخوة. والأكبر في السن بيحشر في 40 أو يسكن في 40 ولا يزيد ولا ينقص في العمر، ولذلك جات له الرسالة في 40 بقانون، جات لنا كخلفاء نعم نقول كما نعم نقرأ من خلال تدبر حرف بالحرف والرقم بالرقم. هذا هو يكون لك المقياس، وبناء عليه نتعامل من خلال هذا الخلال اللي أهل خلاله كثر ولا يعلمون أنهم فهنا بنرى هذه القناة
وهذا الأخ الفاضل العالم الأخ الأكبر المبجل، عندما نقول اقتربت الساعة أن تقف وتخرج الشمس من مغربها لابد أن نعي أن ما نقوله ما نقول فيه ونستفتي ونختلف ونتصالح فيه هو مقياس ذرة ضوئية بين فكي تنين منيرة بمقياس ذرة ضوئية، مقياس ذرتها الشمس. هذه الشمس تضيء مقياس كروي، الأرض تشكل لها نواة ذرتها في المنتصف، أي في منتصف البعد، ويحاط بها هذا البعد الضوئي، وظلها هو تحت العامود. كما أنت ترتقي وترى ظلك فهكذا تكون أرضك، وبما تأويه يشكل أثقلها أي المنجبة، وهي في المنتصف، أي هي نواة الذرة. الأرض تشكل مثقال نواة الذرة، أي لأن الظل عندما ينتهي من بداية اللانهاية إلى اللانهاية عرش الرحمن الرحيم يشكل له في ملكوته. واذكر بقى جيرانك السبع عشان تعرف في السبعات تبقى سبعينات، وأمامك وخلفك وهو ودوه. واعلم يا أخي الأحاديث النبوية دي حاجة عظيمة، وتدبر أسمائهم بس، بلاش أقول لك تاريخ ميلادهم صعب عليك، أصل ده أرقام، إذا أنت ما عدتش من ألف لام ميم هتعرف 1 2 3 اللي هي فواصل بين الآيات، مع العلم إنك تعلم إن ممكن يحط لك في أول الآية رقم 1 وفي نهايتها رقم 2، كفاه الزوجين، وبعد كده الآية اللي بعدها تليها 1 وآخرها 2، وكفاها الزوجين وخلص لك القرآن. ولكن عمل من اتقى الله، لم يكون لنا قرآن هن أم الكتاب ما فعلوا بأيديهم، ونحن متشابهات نتعلم. أولم تعلم من هذا المقياس يا أخي إلى رمضان. وجدنا في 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 البرنامج ملخصه اللي تستوعبه من خلال ما قيل أن الأرض ستقف وتأتي الشمس من مغربها وتغرب من مشرقها. يبقى هنا هتتباطأ الأرض، الكم اللي يشكل لنا الكتلة اللي بينقصها من أطرافها، اللي هي بشكل ذرة ضوئية بين 10 أقطار مادة سوداء يوم 50، ويحيط بك كما تحاط بك الذرة الضوئية اللي هي في منتصفها الأرض وما بينهما وما أثقالها، وتحملها لواقح رياح المادة السوداء المسمى بالضغط الكوني، لأن أي انفجار ناجم عنه ضغط كوني يؤدي إلى تجاذب العناصر، كل عنصر بذاته حسب كينونة الله فيما يأمر. وهذه هي الكلمة، نوع الشيء اسمه وتاريخ ميلاده أي وجوده. أعطاك هذين الآيتين تأخذهم كلمة وأتمها، كلمات وأتمهن. تمهن يعني اثنين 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 إلى أن اثنين باثنين بأربعة. ليه؟ لأننا مثلث، مسلمة يهودية مسيحية أنجبت في أضالة تسمى كافرة، انشقت فلقت مننا، تشيعت بقى من مسلمة مسلم شيعي سني علاوي واحنا واحد برضه ارثوذكسي. الأمة ابتلى، المثلث ابتلى، ووجب عليه أمام الله أن يجمع ابتلاء أي المضغة ويرضيها ولا يستخدمها في معصية الله، لأن لو اجتمعنا على قلب رجل واحد 9 مليار، فنحن لواقح رياح تسكن لواقح رياح داخل لواقح رياح مجسمة. وخد مقياس السبب والقي هذه نواة الذرة واحدف بالحدافة بمقياسك أنت يا حجر سجين الناطق. عندما تتباطأ الأرض يبقى هنا نجد زيادة في الكم أي الكتلة، وإذا
قال لك انت معكش ماسوره تجيب قطره؟ لا، ده انت سهل جدا تجيبها، بس انا هقول لك بحاجه بسيطه جدا. عندما تزيد وانت قاعد في بيتك كده تسمع الكلمه تبقى عارف ايه اللي بيتقال. قال لك هتقع في الارض لان بدات تتباطأ. اذا تباطأت بتدينا اضخم في الكم اي المثقال، وعندما تدينا ضخامه في المثقال لا ينقصها من اطرافها تعطينا زياده في المعادله النسبيه الرقميه. يبقى بدل ما هي 24 ساعه بتبقى 24 ساعه وربع، 24 ساعه ونص، 24 ساعة وثلاث ارباع، 25 ساعة الا ربع، وهكذا إلى أن تصل لنقطة الصفر، نقطة البداية، ويا إما تيجي كده يا إما تيجي كده يا إما فيس. بس اعلم إن دي مقياس سبعينات. يعني اعلم إن هذا الكون اللي تراه كون مقياس سم خياط ينفذ من خلاله خيرات هذه الذرة أنجبت مثلث ما العين رأت من سبعينات ولا وزن سمك ولا خطر على قلب بشر، وهي في المنتصف. يعني نواة هذا العامود اللي يسمى ناموس، وأنت هذا العامود ابدأ ببعدك وطولك وعرض منكبينك وعمرك، وأنت تعرف تيجي تشتغل على طول، تعرف كرسيك فين تشتغل على طول. إدارة قانونية، عرفت المشروع هيدار إزاي؟ آلات ظلال النهر النيل العظيم والدول المتشابهات كلهم أمهاتنا وأخواتنا وأهالينا. الكل ياخذ، لأن هذا السائل سأل بخير واقع ليس له من دافع. أيا كان لو استكثر هذا 9 مليار على قلب رجل واحد لا يدفع هذا الخير اللي أرسله الله للأمة، ويسمى الكوثر. ووجد لنا النووي مقياس، ووجد لنا دل مقياس لمن يتدبر ما يسمع ويرى. إن لم يسمع ولا يرى فلوقح الرياح بها ما يعطيك أبعادك، يعرفك إيه اللي فيها. فعندما تتباطأ الأرض زادت الكتلة، وعندما تزيد الكتلة يرتفع العدد النسبي الرقم إلى أن يصل لنقطة الصفر، ونقطة الصفر تدينا يوم الله 1000 عام. يصل 1000 عام يبقى 24 ساعة وربع، 24 ساعة ونص، 25 ساعة، لحد ما يصل 1000 عام تلاقيها وقفت، تبقى هتمشي دورة النجم. يا أخي يعقل هذا الكلام أن هذا البعد يدور ببعد ذاك؟ يعني إزاي تجمع 4 أيام في يوم؟ هو جمعها لك مقياس يوم به 4 أيام لا يضعهم إلا هو. ألم يكونوا لك مقياس للتدبر؟ لأنك رجل عالم فلكي كوني يحترم في وادي يحترم. يبقى عندما يسمع أن الشمس ستزول وبدأت تتباطأ الأرض تديني ميقات زيادة، بقت 24 ساعة وربع، 25 ساعة. إنما هي 24 ساعة هي حركة دائبة، أي متجددة ينقصها من أطرافها مع مراعاة وضع الديمومة، أي مترققة بقانون التجدد ينسفها نسفا. وكما بدأنا الخلق نعيده. هو بدأ من مقياس انشطار ذري وبيعرض نسف بمقياس الانشطار الذري. أهو أهو أهو. والجبال منفوشة تراها جامدة وهي تمر مر السحاب لأنها بتتمدد وتنكمش. بناء على هذا التمدد والانكماش ترى أنها هواء بالنسبة لخلق الله وما أدراك، إلا أنجبته هذه الأم النواة، وكان فيها الجنة المعروشات وغير معروشات مقياس. دي المعروشات وغير معروشات. لأنها ستقشط يوم تبدل الأرض بغير الأرض. دي في الساعة بتاعت سعادتك اللي أنت عايز توقف لها عمود ناموس كوني، لو وقف واحد بس ينهار كله، إيه رأيك؟ هو ده المقياس، لأن وضعها للأنام وديمومة دائبتين دائمة، ووجد لك فيها الدوام من خلال يستخلف من بعدنا ويودينا احنا فين وخلاص. كفى الأمة رعب أدى إلى جهل علمي، تلوث سمعي وبصري. الرحمة بالأمة ابتغاء مرضاة الله حتى تعي هذه المقادير. يا خير
الدار كما رأيت وكما أخذت منزل. يبقى أنا سمعت إن الشمس تأتي من مشرقها ومغربها. طب اديني وقت زمني، طالما أنت بتعلمني هذا العلم لابد أن تخطرني بقطر البقعة آنذاك والميقات اللي بيزيد ده. يعني إذا أنا مش شايف البقعة أنا أعمى ما بشوفش البقعة، لكن مش سامع الساعة كام؟ الساعة كام؟ الساعة كام؟ الساعة 11، الساعة 6، الساعة 6 الماشية، بعدين 11 12، ما هو 11 المثلث 10 هو بقى اهو جمع 11 من 11 الثانية الفلق زوجته بحلق. و11 و11 22 أزواج أزواج، عشان تعلن الوحدانية للخالق، وضع لها دستور الوحدانية. عديت بقى 2 تدخل الأزواج و3. إيه اللي ما لقيتوش عند الخالق بقانون الواحد أو الألف اللي به معارف، الواحد اللي به مقاييس ونسب معادلات. فأنا مش هقعد كل شوية أبقى أعطر في برنامج ويتحرق أعصابي بسبب ما أسمعه التلوث السمعي. أنا أعمى لا أرى، لا ما يغركش إن أنا مبرق كده وبعمل كده، أنا ما بشوفش، ده أنا أعمى، أنا أعمى صدقني، أنا أرى بعين لا نهى عنها شيء الآن من خلال المقاييس اللي نراها 9.9 لأنها لم تخترق العشار حتى تكون بهذا الشكل ترى ما حولها، ما رأتش جارها والسابع، إذا ما شافتش نفسها والله لا ياكل ريحته ما عاد نوصل الجيران. احنا بندخل في 7 خزانات نطبخ فرخة مسطنة، سمومنا بإيدينا. مين ما عملت أيدينا؟ ما احنا اللي عملنا في قانون فرض الكفاية عملنا في نفسنا كده. الورق الفلوس هو اللي خلينا نموت نفسنا. هل هو أغلى مننا؟ العلم أغلى وأعظم لأنه هو المنجب لهذين الزوجين، الفلس وأوس، وكيفية تضييع الوقت فيما هو ينفع الناس وبزنس مع الله. هنا مادة بتبدأ من 11 وحسنات بتبدأ من 11 ويضاعف ينبذ. فما قيل هذا الكلام من هذا العالم الجليل يا أخي الفاضل. عندما تتباطأ الأرض أعطينا مقياس توقفها، وكلما يزداد الميقات أعلمنا بزيادته علشان نلاقي أنها وصلت 25 ساعة، اليوم بقى 25 ساعة. واعلم أن زاد هذا المقدار عن النجم برضه لأن المعادلة واحدة، لأنها دكة واحدة شكلت لك ساعة دائبة، أي دائمة متجددة ولواحة، وقودها الناس والحجارة الناسين هذا القسطاس والمقياس. ادينا ميقات توقف، ده بتترتق بينا هيم اللي احنا بنعمله في نفسنا انفجارات وهجايز، ربنا بمكنها لنا بالشهب رجوم للشياطين علشان تتمسك بيهم يقضوا يومينهم في سلام الى ان يتوب ويكون راجل محترم ويخلع عن علينا هذا الشيطان ويضربوه بالصرمه الويسكي ويعدي بسلام كده. وهو هنا يطمئن قلبه ومسك بقى ساعته اللي هي الصغرى اللي اداني تاريخ ميلادها، تاريخ ميلادي انا، وبقيتها في ايده بقى. احسن، هل انا ضمنت بكره؟ هل هنا بقى علشان فليعمل العاملون واكسر. واذا نويت نية واحدة صح ورحت عليها أصبت كل ما سبقك وتأخر من صح، خدت أجره لأن عملت صح واحد عن علم، وهذا الصح الواحد اللي عن علم اللي أدى إلى صحوح مع مراعاة حفاظنا على هذا الواحد لأنه الأساس اللي شكل هذه الخميرة.
فعلمت يا أخي السائل أين إناءك اللي ستحمل فيه المقياس، كوب الشخاليل اللي سينجب 3 أكواب من الشخاليل؟ يبقى وجدت ده الكوب اهو، وثلاثه ادتني ال4 اللي هو العفريت اللي انت مش عارف تصرفه وقاعد يجري في جيبك ده لجيبك ده مش عارف تحط له ايه. ما هو عندنا اللي يريحك ويبسطك ويقينعك وبلا هرمجدون الاعلامي ده، وانا اشتغل وانا اعمل وقول، وده حقك انك تقول لان ده ما ارتقت ربنا اليه، لكن تعصلك احنا عندنا مفتاحك معصلك، لاننا مفتاح من لا مفتاح له، من خلال نوع السؤال اللي بيتسال لنا، من خلال اسلوب الالقاء المؤدي لما نراه ونسمعه بالتلفاز. ما هو ده القاء برضه واسئله، ما هو اذا اخطات فانت سألت الله ولا تعي أن الله جاوبك على لسان الفاهم اللي أنت خبصت فيه وهلوست فيه. يبقى احذر هذا العبد الرباني اللي يشكل رب العرش العظيم مقياس وآية، ومعه الميقات والمقاييس، ومنه انشقت نواة وعناصر وشعب اكتمل الهرم، وبارك الله لمن سافر سفراء المثلث في الخارج. ربنا يرضيهم ويبارك لهم فيما أعطاهم حتى يكونوا نور مستخلفات النار لكل الديانات. ويا أخي يا أخي ومش هقول لك كن سفير، لأنك من ستتقدم بقانون كوني دولي رسمي بأن تكون لنا سفير، ليس بالكلم بل بالإدارة العلمية النجم عنها علم سعادتك اللي حاولتنا فيه.